امجد. الو. السلام عليكم. صباح الله بالخير ابوي. طلعتكم واحدة بعد 3 دقائق تقريبا. يلا ابقى وياك على التليفون وقت الانطلاق. توكل تحضر يلا. كنا يلا توكل الله. يلا يلا بعد. يا ولد. شمس. ابو حيدر، السيل مال السيارة قطعه راح يفوت. لحظة لحظه. راح يصير انطلاق، اترك كل شيء بيدك اترك. اخوي المصور هنا هنا هنا. اخوان، اليوم سباق وطني، سباق اتحاد البرايقن البلجيكي، سباق بغداد والمحافظات، اربع قهاوي من بغداد، اربع ملتقيات من بغداد، مدينة الصدر، حسين القريشي، والكسرة، زائدا حسين السوداني، اي ومحافظات الاوسط، كربلاء والحله والنجف. اخوان، راح يصير وقت الانطلاق. ها ابو احمد. ها واحد. يلا عيني، ها ابوي. كلهم. اخوان، راح يصير قليل بعد، نحسب من 1 لل5 ويطير الحمام. 1. ها ابو احمد وياي؟ لحظة لحظة والله، لحظة لحظة. 1. لحظة لحظه. يلا حجينا، عوب التليفون. روح يلا، توكل توكل. يلا، 1، 2، 3. ها ابو احمد. بعد 4 دقيقة ابقوا وياي، من اقول لك اطلق اطلق. ها ابو احمد. ابو اطلق الحمام، اطلق الحمام. صور صور الحمام، صور العربات شلون جاي تطلع من الحمام اخوي. ها ابو احمد. اخوي افتر لي على العربات كلها، ما اريد طير باقي العربة. ما عندك طير، طير ضال بالعربه وانت. هذا طير مكلف بالعربه هذا. راح صار الاسم. وين الولد؟ عباس، ان شاء الله هذا سباق الابطال ان شاء الله. يلا ان شاء الله طب على ايران احسن. ان شاء الله الله يحبكم ويطب على ايران. لا كسريه ولا كسريه. 6:30 ضبط. صور ال GPS، صور ال GPS يلا. 6:30. اي صورت. حسين. هو ياخذ بالحله. صورت. انطلق الحمام. 6:30. ها؟ اخوي انا اشكرك جزيل اهلا الشكر. وسهلا. موفقين ان شاء الله بالسباق الوطني. الله يرحم والديك. بالتوفيق الكل، كل الولد ان شاء الله بالتوفيق.